السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدت والعود أحمد. كنتمنى أنكم تكونوا كاملين بخير. كنشكر جميع الأخوات اللي سولوا فيا واللي تواصلوا مع أختي أمينة وكانوا مشطونين عليا. كنقول لكم راني رجعت الحمد لله بعد وعكة صحية اللي صراحة أي واحد ممكن توقع عليه، لأن حنا كنعرفوا في هذا الوقت راه كيجي نزلات البرد بزاف. ولكن الحمد لله بعد ما اكتشفت هذا الخير ديال دي اكس ان تحسنت الى الاحسن. قبل ما نعرف هذا الخير ديال دي اكس ان كنت كتجيني نزلة البرد صعيبه، المينيموم كنعس فيها 20 يوم. والحمد لله استطعت انني نقاوم هاد الكحه وهاد نزله البرد بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم بفضل منتجات المكملات الغذائيه ديال دي اكس ان اللي الحمد لله قوت لي المناعه، واللي عرفت انها منتجات قويه. دائما كل يوم كنكتشف اسرار ربانيه في هذه المنتجات الرائعه ديال دي اكس ان. الحمد لله عملت واحد الوصفه ديجا عطاتها لي واحد السيده، ولكن انا زدت فيها ابتكارات ديالي وضفت فيها هذه المكملات الغذائيه الرائعه. فابقوا معايا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وهي الوصفة خوتي خواتاتي واجدة، وصفة طبيعية بيوم 100% بمكملات غذائية بالخماسي الذهبي ديال دي اكس ان. صراحة هذا خير كبير عطاه لنا الله سبحانه وتعالى. اللي جا هذا الخير بين ايدي وضيعوه راه ضيع العمر كامل. كناخذوا معلقة كبيرة بعد الفطور بعد الغداء وبعد العشاء. الناس اللي جاتهم نزلات البرد والكحة راها مزيانة بزاف بزاف. اللي بغى يتواصل معايا الرقم راه باين عندكم في الشاشة. اللي بغى يعرف معلومات كثيرة على الدي اكس ان مرحبا والف الف مرحبا. واللي بغى ينضم معنا لهذه الشركه يعني يتلذذ بهذا الخير ونشره ما بين الناس، فمرحبا والف مرحبا. دائما كنقولوا جود مورنينغ دي اكس ان. الحمد لله على هذه النعمه الكبيره، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.